السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، احنا كنتواجدوا في النواحي ديال تاوجطات. جينا عند واحد الفلاح هنا نديروا له تنقيب على الماء، وغنوريكم ان شاء الله الاخوان كيفاش كنخدموا، طريقه الخدمة ديالنا. بالنسبة للناس اللي بغات دير تنقيب على الماء، الاخوان، 10 في هذا الشهر ان شاء الله غادي نديروا النواحي ديال الشمال، تاونات وباب برد وطنجه وتطوان، و20 في شهر 10 ان شاء الله غادي نديروا خريبكه وسطات والنواحي ديال مراكش الى غاية غنوصلوا لاكادير والصويره. هادو هما المدن اللي غنمشيو لهم ان شاء الله 20 في شهر 10. دابا الاخوان اجيو معايا نوريكم كيفاش كنخدموا. وحنا لقينا الماء لهاد الفلاح هذا في واحد البلاصة هنا، باش ما نطولش عليكم الفيديو ونوريكم الطريقة ديال الخدمة. اول حاجة الاخوان، كما لاحظتوا هادو عندي، هادو العلامات. هاد العلامات هما اللي كنديرهم باش كنكتشف بهم المنابع. ها انتم الاخوان.